اخوانكم السعوديين ديل بيثقوا فيكم ثقة عمياء، وبيحترموكم احترام عالي، وبيثقوا في لهجتكم دي. يعني على فكرة، السعودي من يتصل يسمع سوداني بيتكلم معاه في customer service ولا كذا بيسمعوا. اي جنسية غير السوداني، اخوانكم السعوديين ديل بينفروا منها. خليكم قدر الثقة دي، ما تخلوا الشركات تستغلكم. الشركات هسه بقت تعمل كالاتي على فكره. يعني انا بتتصل علي شركات بيقول لي: نحن بس دايرين السودانيين يتكلموا لهجه سودانيه. ليه؟ بيقول لك: يا اخي، يعني احنا اي جنسية غير السودانية لو اتكلمت معاهم بيقفلوا السماعة في وشهم عديل. ما تخلوا الناس تستغلكم، الشركات دي تبوظوا بها. انتوا هسه قاعدين تمثلوا سمعه الدولة كامله. ما تخلوا الناس تستغلكم بالحاجة دي وتبوظوا سمعه اهلكم وسمعه ال legacy اللي عملوها لكم، والناس دي بتثق فيكم، والله انا شفتها. فما تخلوا الناس تصطادكم بقرش قرشين، يشغلوكم الشغله. هاك اتكلم، اقرب للزول، اعمل تداول، اعمل كذا واعمل كذا. ما تفقدوا الثقة دي، مفهوم؟